السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في قناة نسيمة فود. اليوم نقدم لكم gratin لذيذ وسهل التحضير. Bonjour, aujourd'hui je vous propose un gratin délicieux et facile à préparer. بالنسبة للوصفة ديالنا غادي نحتاجو بطاطا، بوم دو تير، غادي نحتاجو صدر ديال الدجاج تقريبا 400 غرام، بولي دو بواترين environ 400 غرام، معلقة كبيرة ديال مطيشة الحك، كويير سوب دو صوص طوماط. وبالنسبة للتوابل معلقة صغيرة من البزار، خرقوم، سكينجبير والملح، كويير كافي دو جانجومبر، كركما، بوافرون نوار و لو سيل. غادي نحتاجو معلقة ونص كبيرة ديال الزبدة، كويير سوبي دمي دو بور، معلقة كبيرة ونص ديال الطحين، كويير سوبي دمي فارين، وكاس كبير ديال الحليب، فيغ دو لي، والفرماج محكوك اي لو فرomاج غابي. دابا غادي نمشيو لطريقة التحضير. غادي ناخدو بطاطا، غادي نقطعوها دوائر، دوائر اللي ما تكونش غليظه ولا رقيقه بزاف، تكون متوسطه كيف ما كتشوفوا معنا. Alors, j'ai pris les pommes de terre, je vais les couper en rondelles. كتكون بهذا الحجم هذا. نكملوا التقطيع ديالنا. نجيبوا المول ديال الفران ونديروا فيه هذيك البطاطا ديالنا، شويه ديال البزار، شويه ديال الملحه، ومعلقه كبيره ولا جوج ديال الزيت. Je vais mettre les pommes de terre au moule de four. On va ajouter un petit peu de poivre noir, un petit peu de sel, une cuillère à soupe ou deux d'huile. غادي نخلطوا داكشي اللي عندنا مزيان، وغادي نديروها في الفران على درجة حرارة من 180 حتى 200 درجة حتى كطيب لينا ديك البطاطا. On va aller au four de 180 à 200 degrés pour cuire la pomme de terre. دابا غادي نمشيو لصدر الدجاج اللي عندنا، غادي نقطعوه مكعبات صغار. Maintenant on va passer pour découper la poitrine du poulet. ها هو الدجاج ديالنا من بعد ما قطعناه غادي يكون في هذا الحجم هذا. Et voilà la forme des cubes de poulet. غناخدو المقله ديالنا، نديرو تقريبا معلقه ديال الزيت، وغادي نلوحو فيها داك الصدر ديال الدجاج. Maintenant, je prends ma poêle et je vais faire cuire les poulets avec une cuillère d'huile. غناخدو شويه الملح وشويه البزار وشويه سكينجبير، غادي نشحروه مزيان مع داك الدجاج اللي عندنا. Je vais rajouter le sel, le poivre noir et le gingembre. نشحرو مزيان داك الدجاج اللي عندنا. فاش تشحر مزيان غادي نزيدو شويه ديال خرقوم بلدي والصوص طوماط اللي عندنا، مطيشة الحك. Je vais rajouter le curcuma et la sauce tomate. On va rajouter un petit peu d'eau. خليو الدجاج ديالنا يطيب، وفاش شد لنا اللون نزيدو فيه 4 كاس ديال الماء. دابا غادي ندوزو للبيشاميل ديالنا. غادي ناخدو الزبده اللي عندنا غنذوبوها وغادي نزيدو عليها الدقيق. Maintenant, je vais passer à la sauce béchamel. Je mets le beurre au fondre. Quand le beurre est totalement fondu, j'ajoute la farine par-dessus et je mélange. باش يتماج الدقيق مع الزبدة غادي نزيدو عليه الحليب. Ensuite, j'ajoute du lait et on remue.
نديرو مليحة وبزار باش نسمو البيشاميل ديالنا. Ensuite, je rajoute le sel et le poivre noir. فاش طيب البطاطا ديالنا نخرجوها من الفران ونزيدو عليها الدجاج اللي طيبنا. Quand les patates sont cuites, on les fait sortir de four et on dispose le poulet dessus. دابا غنزيدو البيشاميل ديالنا. Maintenant, on rajoute le béchamel. On dirait le fromage et on rajoute le fromage râpé. دابا غادي ندخلوها الفران على درجة حرارة 200. غادي تقدر تاخد لينا ديال الوقت من 10 دقائق حتى ل 15 دقيقة. Là, on va aller au four 10 à 15 minutes de 200 degrés. ها هي من بعد ما طابت الكراتان ديالنا كتجي اكثر من رائعة، كنتمنى تجربوها. Voilà le gratin après la cuisson. نتمنى الوصفة تكون نالت إعجابكم. ما تنساوش تضغطوا على زر الإعجاب وتابوناو. Merci pour votre visite. Abonnez-vous à ma chaîne pour ne rien rater.